Salut أميرة، حبيت برك نقول لك bonne chance على هاد العام. Bon، ما على باليش كيفاش راح نبداها لك، mais عيطت لك شحال من خطرة ما حبيتيش تريبوندي، ما على باليش وعلاش. Mais bon، انا قلت باش ما نديرونجيكش ولا ما نزيدش نعيط لك ولا كسرت التليفون. Mais bon، انا واش حبيت نقول لك c'est que ديري مليح في بالك بلي ما ننساكش، OK؟ ما نساكش، تريحي دايما في بالي، je تريحي في بالي دايما، وديري في بالك بليك مازالني نحبك، d'accord؟ Bon، ملي حبستي معايا وليت نتراوى، ما على باليش قاع وين راني. Mais bon، c'est كيفاش نرفد روحي. يقول لك عسى ديري مليح في بالك بليك ما نزيدش ننساك وتريحي في بالي، je te promets. صح، قلت بالك لو كان نحبها ولا ما نزيدش نعيط لها. صح، شديت شديت شديت، mais اليوم grave، اليوم la rentrée scolaire، شتك جاية ما قدرتش نشد. سمحيلي، نقولك سمحيلي على كلش واش درت لك، OK؟ OK العسل، s'il te plaît، s'il te plaît. ولا حبيتي تعاودي تولي معايا راني هنا، ما قدرتش ننساك، je te promets que مازالني نحبك. Mais bon، c'est à toi de décider، décider. انا مرضتكش ولا؟ S'il te plaît تروديني service، سمحيلي، je t'ai demandé d'autre chose برك. La première fois proposé لك ما يقولوا ورقة، إما هاد الخطرة j'espère que تقبلي. J'espère que تقبلي parce que صح مانيش مليح. Bon، هاد الخطرة بلا فيديو، الخطرة الأولى كانت بورقة، هاد الخطرة بلا vidéo. Donc أميرة، s'il te plaît، veux-tu sortir avec moi؟ هذا ما كان، j'arrive pas à t'oublier. Eh bon. Dès que tu fais de la vidéo, allez, s'il te plaît. نعيط لك ريبوندي s'il te plaît. Je te jure que اليوم صباح ما راحش نمشي على جالك. Je te promets. قلت sûrement تجي مع صباحي نشوفها. قلت انت تترمو بال على بالك، والله شتك اليوم صباحي قلت مازال الشابة كيما كانت. Bon، أميرة سمحيلي وقتاش نهضر، à tout à l'heure ان شاء الله، d'accord؟ اي نقول لك على السلامة. مهما يكون صار غير s'il te plaît، نقول لك على السلامة برك. La vidéo هادي gardez-la s'il te plaît. Merci.